طيب الآن الإنسان في خلف الإمام في القنوت، انتبهوا كلكم، يقول في القنوت اللهم اهدنا فيمن هديت، تقول ماذا؟ آمين. وعافنا فيمن عافيت، تقول آمين. طيب إذا قال فإنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت، ماذا تقول؟ الأشبه أن السنة السكوت، أنك تسكت، لكن إذا قلت سبحان الله هذا جائز، لكن لا يجوز أن تقول آمين. لماذا؟ لأن معنى آمين اللهم استجب، اللهم استجب، كأنك تدعو لله بأن لا يذل من والى ولا يعز من عاد، يعني هذا وصفه، هذا وصفه. كان تقول الإنسان يدعو يقول مثلا اللهم أنت مجري السحاب وهازم الأحزاب، هذه وردت في الحديث النبوي في الصحيح. أن تقول الآن آمين؟ لا، ما تقول آمين، تسكت، هذا الأفضل. وإن قلت سبحان الله جائز، لكن ما تقول آمين. فهي كهذا الحديث، كهذا الحديث لا تقول السلام على الله، يعني لا تدعو لله بالسلامة. واضح؟ ولذلك فهم العلم مهم، فهم العلم مهم.